بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوات، اليوم إن شاء الله جيتكم فيديو جديد، جيتكم بهاد المسيمنات المعمرين بعجينة اللي هي رائعة وبسيطة بدون دلك. أنا ما تندلكش العجينة وكتجي منبلة هاد العجينة، وكتجي مرقة ومقرمشة ورطبة وزوينة ما نعاودش لكم. اما الحشوه يعني رائعة وبسيطة وفي المتناول ديال الجميع. ما تنسوناش من like و partage القناة مع الاحباب والاصحاب باش القناة تكبر وتزيد قدام باذن الله تعالى. الله يجازيكم بخير. يعني like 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 باكا باش يطلعوا المشاهدات ديال الفيديو. الله يجازاكم الله كل خير وفضلا وليس امرا. هنا بسم الله على بركة الله خديت 6 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض، تنغربلو بطبيعة الحال. خديت نص ديال الخماره، هاد الخماره كنت خادمه منها بقى فيها غير النص. وغناخذ ملعقة كبيرة ديال الزيت بلديه او رومية اللي بغيتو، اللي عندكم اللي عجبكم. وخديت هنا ملعقة ديال الخل وشوية ديال الملح على الجهد اللي ملح، تقريبا معلقه صغيرة ما تكونش عامرة، ومعلقة ديال العسل او سكر سنيده اللي متوفر عندكم ديروا اللي كان صافي. وكنعجنوها بالماء، ما بارد، الماء من الروبيني صافي. وكن هاد يعني انا درت هنا عبرت نص اطرو ديال الماء، ما دخلش ليا كامل، انا غير جمعتها من هاد صافي ودرتها في البلاستيكه، خليتها حتى يعني تدلكت راسها. نص اطرو ما دخلتوش كامل، تقريبا غيكون بقى فيه تقريبا شي كاس لاروب هكاك، شي كاس ما عامرش اللي بقى ديال الماء صافي. وكنخليوها حتى كترتاح على خاطر، نجمعو ونخليوها حتى كترتاح. من بعد صافي كندوزو دابا للحشوه. ملي غنجمعوها انا بغيتو دلكوها، انا ما تندلكش، ما تندلكهاش لاني درتها خدمتها بكري هكايا، عجنتها وخليتها في البلاستيكه. انا نجمعو البلاستيكه كدلك كما تنقول لكم، انا نجمعو البلاستيكه كدلك صافي. شو الماء شحال بقى هنا. غندوزو الحشوه. خديت جوج بصلات كبار، بالنسبة للعجينه درتها 4 الكرات كبار وحده صغيرة، خليتها حتى هي عاوتاني ملي ارتاحت عاد درتها 4 الكرات كبار وكره صغيرة، درتهم بزويته وغطيتهم بلاستيكه وخليتهم عاوتاني يرتاحوا. الحشوه خديت جوج بصلات يكونوا كبار وثلاثة ديال الفلفلات شحرتهم. ملي تشحروا كنزيد عليهم الشعرية الصينية والزيتون مقطع وشوية ديال الربيع والمعدنوس كيكون غالب، وكنزيدو هنايا شوية ديال الزعتر وازير مطحونين وورقة الرند، المهم الاعشاب المنسمه. الا ما كانش ممكن ديروا غير الزعتر بوحدو. كنزيد هنايا العطريه ديال الحوت ديال البسطيله، الا كانت عندكم ما كاش ماشي مشكل. كندير التحميره، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الكمون ومليحه، وكندير شوية ديال الثوم بودر والهريسه، ضروري من الهريسه، يعني ما كاش الهريسه ما كتجيش هادشي المعمر ما كيجيش لذيذ. ودرت طحنت واحد الحامضه مصيره مع الشعرية الصينية، ودرت هنا نص ديال الضامه ديال البنه ديال السمك. الا ما كانش عندكم العطريه ديال الحوت ديال البسطيله ضيفوا ضامه البنه ديال السمك كاملة. الا ما كانش عندكم ضامه ديال البنه ممكن تضيفوا الضامه ديال الدجاج، دجاج ولا بكري، ما تضيفوش غير ديال الغنمي لانها مجهده. تندير هنايا شوية ديال الثومه بودر وشوية ديال البصله بودر لا كان، الا ما كانش ممكن ديروا غير الثومه محكوكه مع البصله تكون تشحر صافي. كنديروا شوية ديال الصلصه ديال الصوجه وكنرجعوها تشحر غير شوية صافي. ملي تتشحر غير شوية ما نخليوها تشحر بزاف. انا درت هنايا داك الزيت ديال الطون صفيته هنايا وخليت الطون حتى تتشحر الحشوه. ملي تتشحر عاد كنضيفو في الاخر. هنايا باقا سخونة، ضفت جوج قطع ديال الفرماج وداك الحك ديال الطون صافي، وخليتها حتى بردات. هنايا دست ورقت العجينة غير بالزيت، عاد من تنورقوها رقيق عاد كندهنوها بالزبده صافي، وكنطويوها بحال المسمن. هنايا كنطويو يعني في الطيات الاخرى اللي يعني كنديرو بحال 4 بحال ال pâte feuilletée. دابا تشوفوا كيفاش باش جينا ديك التوراق، جينا التوراق باش جينا الطيات كثار. هادشي علاش درت انا هكا. انا شوية كيمحنوني القفازات في الخدمة، علاش انا ورقتها في الاول، ما يعني راه كلشي تيعرف يسرح. لان راه كاين كواليس في التصوير ضروري. انا رانا مرقه يعني ورقت شي قبل عاد بديت باش تشوفوا هذه كيفاش. صافي هنا شو كيفاش يعني كندير وحده على جنب وحده وكندير عليها الاخرى، وكندهن عاوتاني بالزبده، وكندير 4 ديال الطيات باش تجينا التوريقه. شو كيفاش ها هي هذه، نعاود نطوي هذه على جوج ونعاود الاخرى حتى هي نحطها على الاخرى. صافي وكنقاد تنديرها في بلاستيك، كنغطيها ضروري بلاستيكه باش ترتاح. كنبقاو غاديين بهاد الطريقة. الزبدة اي زبدة بغيتو ذوبوها، يا نباتيه يا انا كان عندي غير هنا ديال النباتية ديال البواطه هي اللي كانت، هي اللي استعملت. شو كيفاش كنديرو هادي عاوتاني، كنعاودو نطويوها عاوتاني على جوج، وكنعاودو نحط فوق منها الاخرى اللي مطويه. صافي كنبقاو غاديين هكا حتى كنكملو. من بعد ما كملنا دوك 4 المسمنات وديك المسيمنه الصغيرة حتى هي درتها ربعتها. صافي كندوز هنايا تنسرح داك المربع، كنسرحو رقيق، وكنقطع الجوانب بسكين غير موس، لا ما كانش جراره غير موس، ماشي ضروري. هادي كتباع هادي رخيصة غير 5 دراهم، ولكن الله يحسن العوان راه كاين لا اله الا الله. وصافي بعد خطرات ما كتكونش متوفرة لا اله الا الله. صافي كنقسم هذا المربع يعني على 4 ديال المربعات، يعني كل مسمنه كتلوح لينا 4، يعني المجموع 16. يعني داك وهاد العجينة المتبقية كنعاود نجمعها، ما كنرميهاش، كنجمعها وكنشيط وكنربعها عادي، وكنكون شيط شوية ديال الحشوه وكنعمر بها عاوتاني. صافي ملي تندير مربعات كنعاود شوية نورقها شوية، وحاول اني نورق على الجوانب يكونوا رقاق، ركزوا على الجوانب يكونوا رقاق، لان بقاو والله غيجيو مدقسين، رقوا مزيان باش ما يجيوكمش مدقسين. صافي كنبدا نطوي بحال شكل يعني الجوا، كنطوي بحال شكل بحال شي cadeau هكا تكون نطوي، او بحال شكل شي علب ديال ال cadeau او جوا. ساهله يعني الطريقة ساهله، يعني بالزربه في عواد قيتو توقي كل وحده بوحدها. هاد الطريقة هذه ساهله، يعني كديري 4 في 1. ممكن تكبروا المسمنه، يعني ديروا بحال هاد جوج قرصات ديروهم في وحده، وديروا بحال يعني 8 في 1. راني فايته دايرة معاكم النيس نفسها دايرها اكثر من هكا. صافي كنديروا الحشوه اللي هي بسيطة بزاف شفتوها، ولكن كتجي رائعة بزاف. هنا راه درت الزيتون الاخضر، ما عرفتش واش ذكرتو ولا كان طحنتو حتى هو مع الشعرية الصينية، ومع او ممكن تقطعوه ولا ما كانش تقطعوه هو الشعرية الصينية والمعدنوس يتقطع. الفرماج اللي كان عندكم محكوك ديروه، ما كان عندكم المثلث ديروه، ما كانش بناقص منه ماشي ضروري. المهم على الحار، الحار حر قوي، والحار باش يجي داكشي بنين، لان الشيء المعمر تيبغي الحار بصراحة. صافي كنبقاو غاديين هكا حتى كنكملوا كلشي. عاد ملي تنكملوا كندهنوهم بالبيض، كندهنوه بالبيض وكنزوقوهم، يا اما بغيتو ديري زيتونه او جنجلان اللي كان متوفر عندكم. انا عندي هنا خليط كان فيه جنجلان ابيض وكحال وزريعه الكتان والزريعه منقيه. صافي كنكونوا مسخنين الفران، كندخلوها الفران، كنكونوا مجهدين غير شوية تشد في راسها، وكنقصوا نخلوها حتى كتحمر، وعاد كنشعلوها عاوتاني تحمر من الوجه، ما كنجهدوش الفران الا بغينا نحمرها من الوجه. صافي هادشي اللي كاين، يعني كيجيو سالين وبنان ولذاذ رائعين. هنايا بعد ما طابو كيجيو على هاد الشكل، كيجيو رائعين مقرمشين ممرقين محمرين، كيجيو فنين مع واحد الزلافه تاع الحريره او كويس تاع اتاو او اللي قسم الله عز وجل. هنا وصلنا لنهاية ديال الفيديو، ما تنساوناش من like و partage قناة مع الاحباب والاصحاب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.